Kari Media Production. Only Islamic releases by Akib Hussain. أحسنت وأجملت وأكملت. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا بارك الله في حسن صوتكم. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر. بسم الله الرحمن الرحيم. أحسنت ما شاء الله ما شاء الله. يسألونك عن ما شاء الله. قل الأنفال لله والرسول. ما شاء الله جميل. فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. ما شاء الله. وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. جميل ما شاء الله. اللهم زد فزد. اللهم زد فزد. وأطيعوا الله ورسوله
شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن أكملت ما شاء الله. حسين. قل الأنفال لله والرسول بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأنفال الله حسين ما شاء الله. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله ضيوفنا العالي المقام شيخ عيدي شعبان من تنزانيا دامت بركاتهم.
قرآن عصمة قرآن شيخ شعباني. يسألونك عن سبحان الله. قل الأنفال لله والرسول ما شاء الله. فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله حسين، أحسنت وأجملت وأكملت. يا ضيوفنا العالي المقام، نبر قلوبنا بحسن صوتكم، جزاكم ربنا جزاء جميلا، جزاء كثيرا. فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. ما شاء الله. وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم ما شاء الله. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم أحسنت وأجملت وأكملت. أيدكم الله بروح القدس. ما شاء الله. حسين حسين، اللهم زد فزد. وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. ما شاء الله. جميل جميل. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم
أيدكم الله بروح القدس. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فزد، اللهم زد فزد. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ما شاء الله. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ما شاء الله. سبحان الله. أولئك هم المؤمنون حقا. سبحان الله. لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. ما شاء الله. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ما شاء الله. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياتهم زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الله أكبر الله أكبر. جميل جميل. أحسنت وأجملت وأكملت. ما شاء الله. الله أكبر الله أكبر. نبر قلوبنا بحسن صوتكم يا ضيوفنا العالي المقام. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ما شاء الله. أولئك هم المؤمنون حقا. سبحان الله. الله أكبر. لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق
بسم الله الرحمن الرحيم والشمس والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها ما شاء الله. والسماء وما بناها الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا في حسن صوتكم. ما شاء الله ما شاء الله. جميل ممتاز. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم أحسن. والشمس وضحاها الله ما شاء الله. والقمر إذا تلاها ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا ما شاء الله. اللهم زد فزيد. اللهم زد فزيد. ما شاء الله. الله اكبر. الله اكبر. فنان ما شاء الله. والسماء
والأرض وما طحاها سبحان الله ونفس وما سواها ما شاء الله. فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها قد أفلح من زكاها بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله سبحان الله والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها عيدي شعبان دامت بركاتهم شيخ عيدي شعبان دامت بركاتهم جزاكم الله. جزاكم الله. قد أفلح من زكاها ما شاء الله. الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى سبحان الله لا إله إلا الله سبحان الله الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله ما شاء الله. والله أكبر. الله أكبر. ولله الحمد. ولله الحمد. ما شاء الله. لا الله. سبحان الله. الله. أحسنت وأجملت وأكملت. سبحان الله. نبر قلوبنا بحسن صوتكم. جزاكم ربنا جزاء كثيرا، جزاء كاملا، جزاء جزيلا. ما أحسن صوتكم يا أهل، ما أحسن صوتكم. دام الله ظلكم علينا بالصحة والعافية. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ما شاء الله. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا الله الله. فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. ما شاء الله. الله. ما أحسن صوتكم، ما أحسن ما شاء صوتكم. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. والضحى الله. والليل إذا سجى. ما شاء الله. ما ودعك ربك وما قلى. الله. وللآخرة خير لك من الأولى ما شاء الله. ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا
ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما شاء الله ما شاء الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم بارك الله فيك. سبحان الله. التكبير نعرة التكبير عظمتي قرآن عظمتي قرآن ضيوفنا العالي شيخ عيدي شعبان دامت بركاتهم شيخ عيدي شعبان دامت بركاتهم. ما أحسن هذا الصوت ما أحسن هذا الصوت جميل. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. ما شاء الله. سبحان الله ما شاء الله.